لما انت بيجيلك بيرن اوت تفضلي صاحيه طول الليل مع ابنك او بنتك وهم تعبانين وانت مرهقه، تشتغلي طول النهار وترجعي البيت بعد كده تطبخي وتنظفي، تكبتي انفعالاتك عشان ما تزعليش الولاد، تحلي مشاكل كل الناس وتنسي مشاكلك انت، تفضلي تقولي انا قويه وبقدر اتحمل وانت منهاره من جوه. انت عملتي حاجات مذهله، فضلتي واقفه لما كل الناس وقعت، اديتي حب وحنان حتى لما كنتي مرهقه، حطيتي احتياجات اسرتك قبل احتياجاتك، اتعاملتي مع تحديات المراهقه بصبر، شلتي هموم البيت والولاد لوحدك. لكن الحقيقه بقى انك مش المفروض تفضلي تتحملي لحد ما تنهاري. القوه الحقيقيه انك تعرفي امتى تطلبي المساعده. انت مش سوبر هيرو، انت انسان، ومن حقك تتعبي وتطلبي الراحه وتطلبي الدعم. البيرن اوت مش عيب او ضعف، ده دليل انك اديتي كل اللي عندك واكتر، واتحملتي اكتر من طاقتك الطبيعيه، ضحيتي بنفسك عشان الناس اللي بتحبيهم، استمريتي حتى لما كان عقلك وجسمك بيقولولك كفايه. انت تستاهلي حد يسأل عليكي زي ما بتسألي على الكل، تاخدي وقت لنفسك من غير الشعور بالذنب، يبقى في مساعدة في البيت والولاد والمسؤوليات، حد يفهمك ويدعمك من غير أحكام، راحة نفسية وجسدية حقيقية. وما تفتكريش ان دي أنانية، لما تاخدي بالك من نفسك هتقدري تدي ولادك وأسرتك أكتر. الولاد هيشوفوا مثال مظبوط للسيلف كير، هتبقي قوية وعندك صبر أكتر، هتقدري تستمري على المدى الطويل.